انت خويا فكرتي، والله الا غتسمحوا لي نعاود لك. شوف، باش نخليو دائما واحد الجو ديال المتعه والاستفادة وكل شيء. ولا هاد القصة اللي غنعاود لكم vrai vrai vrai. ضربنا سيمانه في la fac ديال القانون، يلا سيمانه، يلا السيمانة الاولى، يلا بدينا كندخلوا، باقي حتى العمش ما حيدناه في القانون. يلا دخلنا، كانت معنا واحد السيده، راك عارفين ديما في la fac ولا هذا تكون واحد السيدة اللي كتكون زعما ما عرفتش دابا، والله هذيك السيدة صراحة بغيت نتمنى نشوفها اش دارت دابا في حياتها، نتمنى ما تكونش شي قضية ولا. على العموم كنا اخويا سيده motivée بزاف عندنا في القسم، عرفتي تنديرو داك travaux dirigés، motivée السيده، ما عرفتش بغات توصل. ايوا طلعنا الطوبيس، واحد الطوبيس ديال 6 ورا الناس الداوديه، تيقول لكم داك اللي كيدي جهه المسيرة الا باقي تنعقل، عرفتي راه 13، تحية للناس ديال 13. ايوا ركبنا في الطوبيس، ركبنا في ذاك الليل، طالعين في الطوبيس، هاي كان معنا واحد سكران، عزكم الله، كان معنا واحد سكران يا خويا بيلا، وما قال ليه راسو غير هذيك الدريه، ما عرفتش قال ليه راسو. ايوا جاي تقول ليه attention الله يخليك، القاعدة القانونية ما كتسمحش ليكش انك دير فيها هادشي. قرب لي وتبقى المادة والسياره، قلت لك motivée، قرات الكتوبه في الصيف هي، وتقول لها oh كنضربك بين تيدفع ديال سير الله كان عرفتي البراكشيين اك الله كان الله لا تيشرف تيدفعوا فيه، هو ما تيديرو، كنت تبقى تقول ليه هي اسير ما تسمحليكش القاعدة القانونية رقم 500 تتقول لك انك ما خصكش تتحرش، هو تيبقى ملي تتهضر ليه بالقانون ما تيفهمش، تيبقى يدير فيها هو حتى تتسكت هي صافي، والله القسم حتى تتسكت صافي، هي تتسكت هي، هو مع تتهضر تتزرب عليه، ومع هو ال mémoire عنده العقل مع تقارب الشرع، تيبقى ليه حتى تتسكت هي، تيبقى واحد شوية تيدير نضربك ولا هي ديالك هذا نعتبروا الخصوصية، انت واش داو السيد سكران حتى تتقول ليه الخصوصية؟ لا هو زعما ما عرفش يجي. حاجة افضل تطبيق.